Scotty on the mic. Hell 12 rap-العراق.com. مشاكلي ما تنحل والسادس يرجع من الاول ويمارس لعنت عليه، يعني من زربة بوجه الاختراع المدارس. مشاكلي ما تنحل والسادس يرجع من الاول ويمارس لعنت عليه، يعني من زربة بوجه الاختراع المدارس. من بعد المشكلة صارت قصة مع العيلة، حتى بمرحلة الكلية السادس عري دندلة. اذا تنجح راح تناتش، اذا تقرا راح تناتش، اذا ترسب راح تناتش، يعني بد ماكو علاج، يعني ماكو اي وعود، يعني ماكو اي تغيير. نفس العير اللي بالسادس راح ترجع تاكل المصير، والبعير اللي ببيتكم راح يظل فاتح حلقة، يعني ماكو اسم سيارة، يعني كل شي ما راح تلقى. كنت قبل بس الناتش، هسه راح تناتش، اكثر مسؤولية ماكو قبل، هسه الوضع صار اكشن. لا طب لا تطلع لا تتاخر بالليل، لا تخليني اضل قلق لا راويك الويل. يا بالخاطر الله ما تحل يا اخي عني، انا متدمر منيوچ امي، قضيت عمري كله اقرب بدون فايدة، وهسه نجحت وهالنجاح هم رايدة. مشاكلي ما تنحل والسادس يرجع من الاول ويمارس لعنت عليه، يعني من زربة بوجه الاختراع المدارس. مشاكلي ما تنحل والسادس يرجع من الاول ويمارس لعنت عليه، يعني من زربة بوجه الاختراع المدارس. حتى تاخذ قبول لازم تسوي بلاوي، حتى تاخذ الوثيقة لازم تدفع رشاوي، وتسوي فحص نظرة تطلع الكل ليش مسوي لي فضل ودي قهوة، ترى ماكو هيك كليتشه. بسم الله توك طبيت كلية، انت فرشة ما قلبك ولا بنية، حتى اذا قلبتك يعني راح تقرا لك زواج. من عيني باقي الشغلة وقصة خذ هيك مزاج، وقصة الكلية لازم تعيش حتى تجيبه، لازم تقرا وما ترسب، والماضي ما تعيده، ولا تفكر بالزواج وتقول ما يخالف خطية اهلك وردة يشموها 10 ولا خريه بتاكلها بوحدة. مشاكلي ما تنحل والسادس يرجع من الاول ويمارس لعنت عليه، يعني من زربة بوجه الاختراع المدارس. مشاكلي ما تنحل والسادس يرجع من الاول ويمارس لعنت عليه، يعني من زربة بوجه الاختراع المدارس. شو الطم الطم ابني الطم، كفيلك الله، بس تحفظ القانون تنجح، بس تحفظ القانون ابني.